دابا مشات الزاويه، مشات، تهدمات. هانتوما شوفوا، هانتوما دابا ولات مجرد حيوط طايحين وصافي. علاش ما ترممش؟ هما ابراج على ما كنظن برج ديال الحراسه. ها هي واحد الجنان هنا، نشوف الجنانات ما شاء الله. الشتا على الزحمه، mais ما يرمموهاش الاهل ديال الزاوية او لا المريدين او لا السكان ديال المنطقه. علاش؟ وتولي وجه دابا انا براني ماشي ولد المنطقه، على الاقل انا ما لقيتش، كاين ما كيلقاوش l'hôtel، الناس ما كتلقاش l'hôtel، ما كتلقاش فين تسكن. جاية مثلا المعرضه او المهرجان، الزاوية كتكون فاتحة ابواب ديالها ما شاء الله للزوار، وكيمشوا فرحانين وكيقولوا شوف المغاربة عندهم واحد التراث محتفظين به ومرممينه. علاش زعما؟ فين هي ديك الغيره؟ فين هما هاد الاساتذة اللي تخرجوا من الزاويه؟ فين هما طلاب العلم اللي تخرجوا من هنا؟ فين الفقهاء اللي تخرجوا من هنا؟ يتكلموا عليها ويرمموها وتولي عاوتاني يستافدوا من حتى الزوار. راه كاين اللي ما كيلقاش l'hôtel، ما كيلقاش دار، جاي في هذه المناسبة هذه. والزاويه فين ما مشيتي في الزوايا في المغرب كيكونوا فاتحين الابواب ديالهم. الله يرحم هاد الناس اللي نشئوا هاد الزاويه، والله ينفع البركة كاع الناس اللي استفدت كاساتذه، كدكاتره، ونتمنى ان شاء الله الجيل يحمل المشعل ويرممها ويتهلا فيها. السلام عليكم من قلب زاوية مولاي عبد الملك، قلعه مكونة.